ندقيقة كورونا مدخل ندقة دبيبيانو لمن مدخل ندقيقة دبوشو لمن مدخل يا الله دقيقة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا فرياد قبولك يا الله تسمعنا فرياد قبولك يا الله تسمعنا فرياد قبولك يا الله تتقبل ولو على ربي يا الله تتقبل ولو على ربي يا الله مجاد سؤالك يا الله يا الله مجاد سؤالك يا الله نشانه وبارو يا الله بل قبل رفتنا يا الله يا الله بخون قيمتي رحم كون قيمتي يا الله وركون قيمتي يا الله لقلاهون بخون قيمتي يا الله رحمتنا دروازي كلاهون كي يا الله تي تقبل رحمتنا دروازي رباني كلوك تقبل رحمتنا دروازي رباني كلوك تقبل رحمتنا دروازي رباني كلوك يا الله نقبل أسماء حسنى وبوسيلة زمنا سوارنا قبولك يا الله زمنا زاري قبولك يا الله زمنا زاري قبولك يا الله زمنا دعاء قبولك يا الله استبي اسمك يا الله استبي اسمك يا الله بك معافقة يا الله بك معافقة يا الله بك معافقة وارث بك معافقة بك معافقة يا الله تبك معافقة يا الله بك سؤالك ويا الله من كل متقبل كل شو دعاءنا ندكيك من كل متقبل كل شو دعاءنا ندكيك من كل متقبل كل شو دعاءنا ندكيك يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا راجيشة يا الله تسمعنا خلاصي آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين اللهم إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا اللهم يا ربنا إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا اللهم يا ربنا إنا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.